التجربة الأولى متاع Stars on Board كانت ممتازة جدا. الناس كتير كانت متفاعلة ومبسوطة. قرب الحفل يلي رح نتوج فيه Mister and Miss Stars on Board. حلوين وفكرة حلوة. كتير محمسين. Drum roll please. برشا برشا. فرحة بال experience. Miss Stars on Board زقفولة زقفة كبيرة. شط بحر الهوى الليلة 10 بتوقيت بغداد على MBC العراق.